طيب المعشر، لين الجانب، خفض الجناح، الأنس والرحمة. هكذا كان الشيخ بين أهله. أنا عرفت نورين داخل بيتي قبل بيته. هو موجود معي في الصحافة قبل ما يتزوج. لما نصلي الصبح ونجي بعد الصبح وأنا أخش أخذ لي نومة، لما نصحى مع الأولاد بنلقى الشيخ نورين عمل لنا الشاي. بل أحيان في شجر في البيت، لما نصحى بنلقى نورين بالمقص كده بينظم في الشجر ويقص فيه كده وبيرتب فيه بالطريقة دي. بل أحيان يقول لزوجتي اطلعي من المطبخ، يطلعها يقول لها نخش انا وادم، نخش انا وهو نعمل الوجبه المعنيه، لو كانت فطور ولا غدا ولا غيره يعني. فكان حاضر. حتى لما تكون في ملابس خاصه بالبيت مثلا زي الملايات والحاجات دي، يقول لزوجتي لا ما تغسلهم، ادم يجيبه من نجيبه، نقعد انا وهو نخط الطشات الاثنين مع بعض ونقعد نغسل، نتبادل الغسيل مع بعض انا وهو. ف كان في البيت يعني اجتماعي جدا ومشارك جدا. الزواج الأول للشيخ أنا وهو تزوجنا يوم واحد، كان الزواج أصلا يوم واحد. قال لي كلامك ده شنو يعني؟ قلت له لا أنا داير أحضر زواجك أنت أول، لأنه اللي كان بيجي يوم واحد ما حيكون أنت حضرتني ولا أنا حضرتك، لكن أنا سمحت لك أنت تتزوج وأنا بحصلك. فقمت جريت الزواج من يوم الثلاثاء ليوم الجمعة. بعد ما جاء قلت له يا خالد والله انا الزمن تاخر، بعد مش المواعيد قربت. قال لي والله ما فطرته ما بتمشي. قلت له الفطور لسه زمن لسه. قال لي خلاص انا بخش المطبخ هسه. خش المطبخ والله بنفسه عمل لنا الفطور. حتى جات المرة قالت لي يا اخي ممكن انا قاعد انت تخش المطبخ؟ قال لها لازم مستعجلين. بعدها سبحان الله بعد ما فطرنا وقال لي خلاص ان شاء الله بحصلكم مع الدكتور. والله خرج معنا ويحمل ابنته الصغيره دي اللي بعرقي حافي الاقدام، يعني كانه هو مودع فينا. يوم قالت لي انا رايت رؤيه في المنام، جا زول اداني ظرف، فتحت الظرف ده لقيت فيه ورقه بتاعت الاسكاب، الاربع صفحات الورقتين مع بعض ده. كل الورقه دي بالجنبتين بس كاتبين فيها كلمه واحده، نورين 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 نورين، بس ما في حاجه غيرها. فسبحان الله سميت المولود نورين. نسال الله سبحانه وتعالى ان يجعله مثل نورين، والحمد لله الآن نورين ختم القرآن ونازل بالعودة. نسأل الله سبحانه وتعالى يثبته على القرآن إن شاء الله حفظا وعملا وتبليغا إن شاء الله سبحانه وتعالى. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم تسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. الشيخ برضو ربنا أنعم عليه بأنه فتح له كذا بيت، وبرضو من الحنان والوئام اللي فيه، يعني كان بيطوف على كل بيوته، وبيطوف أي بيت بيدخله بتحس بأنه ده شيخ نورين الخاص بالبيت ده. يعني بتلقاه إنه في كل بيت بيدخلوا بيترجعني تاني للقصة اللي قبل شوية، إنه الزوج اللي هو اللي بيدخل عليها والأولاد نفسهم بيحسوا بإنه يعني ده أبونا اللي وصل، يعني كأنه ما عنده غيرهم تاني. فدي قل ما توجد عند زول، وقل ما توجد عند شخص. فأذكر برضو واحد سأله قال له يا أخي بيتنا كيف؟ قال لي والله عشان سؤالك ده أنا ما بوريك، نحن عندنا كلهم واحد. فالقصة دي حكاها لي زول ده ذاته بعد وفاة الشيخ ربنا يرحمه ويغفر له. وفي شباب يعني أطفال نحن ما بنعرف أسمائهم، لكن طوالي بيجوا المسجد. أنا من ضمنهم في واحد يوم جانا والله بعد وفاة الشيخ، الود مما يجينا داخل المسجد هو طفل صغير، لكن مما يجي داخل المسجد بس يجينا يقول لنا شيخ نورين وين؟ الود ده وبعد وفاة الشيخ جانا والله العظيم بكانا نحن
جو يسلم علينا ويبكي بيبكي يبكي بكى مبالغ فيه. الود ده سبحان الله بتذكر مرة من المواقف اللي حصلت بيني أنا وهو، الشيخ كان قاعد معاي، ود محترم احترام مبالغ فيه والله، بس أنا زعلان إني ما أعرف اسمه، لكن يعني قاعد يجي طوالي قاعد يجينا في المسجد، بيجي بيسلم على الشيخ، يا شيخ اخبارك امورك كيف ان شاء الله طيب، يا شيخ يا اخي انا ما عزمتك الجمعه اللي فاتت ليه ما جيتنا كده. فقام شيخ نورين قال له والله يا اخي حصل لي ظرف وكده وما قدرت اجيك يا شيخ، والله انا جهزت لك الفطور قال لي وظبطت الامور كلها لكن انت ما جيتني، لكن خلاص انا بكلم ناس البيت انه يجهزوا علينا الجمعه الجايه، ويا شيخ عليك الله ما تحرجني مع ناس البيت ثاني. ودي يعني في عمره، يعني الكلام اللي بيطلع منه ما بحسسك انه الود في عمره. فقام بعد ما طلع الشيخ نورين قال له والله سبحان الله، قال لي شوف صغير لكن يجبرك انك تحترمه من تعامله ومن اسلوبه. فدي دلاله حب الاطفال له، وكان يعني النماذج كثيره سبحان الله. قلت له والله يا شيخ يا اخي التربيه ذاتها لها اثر، يعني هسي كونه ذاته ولد زي ده ويتربى في عمر زي ده عن حب للقران وحب لاهل القران، دي ذاتها حاجه ما سهله، وبدل على انه ولدنا طالع من اسره سهله. فلاحظت الشيخ يعني عنده حب خاص للأطفال، يعني لما نجي مسجد نخش المسجد نصلي يلقى لي طفل، فالشيخ بحس بيه وأنا أكون منتظره بقيف مع الطفل بتكلم معه، قريت وين، أقرأ لي حاجة من القرآن، فحسيت بأنه يحب الأطفال شديد يعني. كذب ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر أو ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. الله اسمه عبد الرحمن ده الود اللي قلت لك ود مسكين، لكن برضه ما مسترسلين معه نحن كثير، فبيجي بعد الصلاة مباشرة بيسلم علينا كده وبيطلع. الشيء اللي بنعرفه فيه انه اسمه عبد الرحمن. فجاء سبحان الله ما لقى، جاء مرة سلم علينا كده وما لقى شيخ نورين، وتاني عدى كم هو شيخ طبعا ما طوالي بكون متواجد، فجاء برضه تاني المرة اللي بعديها سلم عليه وما لقاه. فالمرة الجاية بعديها جانا قال لنا انت وين شيخ نورين؟ بيجي بيسلم علينا طبعا وبيطلع ما بيسألني منه. فقام قال وين شيخ نورين؟ قلنا يا اخي والله شيخ نورين ده في علم الغيب. قال لنا مات؟ الكلام ده في حياته. قلنا لا يا اخي بعد الشر عليه واخي الزول ده قاعد لكن بس في علم الغيب ما عارف انه احنا ذاتنا وين. فقام قال لنا والله انا بجي هنا والله الزول ده بجيبني هو. قلنا له يعني ما بنجيبك نحن، قال لي لا بجيبني شيخ نورين. هو ده طبعا شويه كده مسكين وعلى نياته كده، قال لا بجيبني شيخ نورين. قلنا له خلاص لما نيجي نحن بنكلمه بانه اسمه. فسبحان الله كي جاوبنا قلنا له يا اخي والله يا الولد اللي اسمه عبد الرحمن قدر ما ذكرنا له وما عرف. قام سبحان الله الولد جاء بعديها بكم صلاه كده صادف وقاعد، قلت له يا اخي ده الولد اللي اسمه عبد الرحمن تذكرناه، قال هاي. قال سبحان الله الولد ده يومتها قال جا ساقني ولاقاني برجع واصر علي، قال لي اللي امشي معاهم بيتهم. دي واحده من الحاجات اللي هو عبد الرحمن ده ذاته اصلا ما حكى لي، قال بيجيبني شيخ نورين. فدي الحاجه اللي خلتني انه بجد نحن ذاته شيخ نورين ده بتحس بانه هو فايتنا بحاجات نحن على يقول شيخ الزين قال نحن بعيدين كل البعد عن انه. فالخلانا اكد لنا انه الود معاه حق يقول انه يا اخي انا بيجيبني شيخ نورين. قال الود ده لقاني مره في السلم واصر علي اصرار شديد اللي تمشي معي البيت، اصر عليه اصرار شديد اللي تمشي معي البيت وكده. قال الود انا ما بعرفه يا هو زي بيجي بيسلم علينا سلامكم ده وبتاعه. فقال مشيت معاه، قال ما تتخيل لقيت ابوه واهله رحبوا بي ترحاب مبالغ فيه، يعني قعدت ونست معاهم. قام قال لي ابوه يا اخي انا جبت لكم شيخ نورين ده عشان يقرا لكم قران. قال فعلا قريت لهم وتونست معاهم وتعرفت عليهم، قال ساكنين بيجاي ورا المسجد بيجاي، وطلع مشى منهم. دي من الدلائل اللي يعني بتوريك انه الزول ده كان بجد هو عظيم قدر شنو، انه حتى الاطفال كان عندهم مقام، عنده الكبار والصغار كلهم كان بيتودد لهم. فكان حتى لما يجيني في البيت دائما بشيل ولدي الصغير المنذر ده بكون قاعد يعني، حتى اخر جاي علي المنذر ده شاله ورقد بيه كده وحس بالسكينه. الولد ده كان بيبكي لكن لما الشيخ خدته في صدره كده الولد سكت وانسجم مع الشيخ.
سبحان الله الشغل ليه الواد ده بيكون له شأن عظيم يعني، لأنه حس بأنه يعني كان بيبكي وسكت، قام قال لي كده وسكت. الانسجام وبيبدأ يعني بيراجع معاهم طوالي كل ما يجوه. حتى بناته عندي تسجيل برضه لواحدة من بناته، حتى لما نجي كانت صغيرة لسه عمرها 11 سنة. التسجيل ده قبل تقريبا 8 سنة. كانت بيجي الصباح لما نجي داخلين الصباح يبدأ بدرسها. هسه ما شاء الله يعني كل ما يجي داخل بيلم أولاده، بيبدأ بيشوف وقف وين في الحفظ ويتابع معهم يعني. فما شاء الله الشيخ ده يعني أنا ما بقدر أوصف لك. يجي البيت ناس البيت مع الشيخ مع التزاماته مع حاجاته، يكون في ختمة ولا يكون في مسجد ولا نايم بنسجم مع ناس. والذين آمنوا وأتبعناهم ذرياتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.